برخودانا هپکه دژی برخودانا هپکه دژی برخودانا هپکه سرینده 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 بيان إلى الرأي العام. منذ القرابة 30 عاما الدولة التركية موجودة على أراضي باشور كردستان كقوة المحتلة، ومع مرور الوقت تقوم الدولة التركية بزيادة سلطتها على كافة أصعدها منها الاقتصادية والدبلوماسية والعسكري واستخباراتي، وتعاظم هذا الاحتلال حتى وصل إلى أن صارت القنصلية التركية في هولير في مركز إدارة باشور كردستان أو بما يسمى أقليم كردستان، وأن نرى أن بعشيقة تحتوى إلى 12 مخفرا رسميا لقوات الاحتلال التركية، وهذا ما خلى المغافرة غير رسميا إلى الآن عشرات وعشرات من قرى باشور كردستان تعرض لقصف جوي وراح على أثرها العشرات من المدنيين البريئين. العزل الضحية والاحتلال التركي لباشور كردستان نرى اليوم يتجدد في محاولة لاحتلالها إلى خاكوركا. في تاريخ 3/8/2014 قاموا مرتزقة داعش تابعين دولة تركيا بالهجوم على شنغال، وبهذا افتعلوا بالإبادة 73 في حق اليزيديين، ومع العلم أن 62 من الإبادات التي تعرض إلى الشعب اليزيدي حصلت على يد الإمبراطورية العثمانية. بارحة تم قتل الشاب اليزيدي أمين صالح عمر محمود من عشيرة السموقية الذي كان قصد النرح نزح إلى مخيم تشمشكو واقع في زاخو، هرب من بطش من مرتزقة الإمبراطورية العثمانية. وهذا الشاب اليزيدي الذي كان متوجه إلى أرض الذي كان يعمل بها بقصد سقاطها تعرض إلى اغتيال بعيار نارية كان مصدر بندقية قنص يعملها عناصر من عناصر قوات الاحتلال التركي موجودة في منطقة. يجدر بالذكر أن في نفس الوقت من عام فائت في يوم الوقفة عيد الفطر تم احتراق 9 مرات اليزيدية بوحشية في موصل داخل قفاز مرتزقة داعش متعودين من الدولة التركية. وإذا منذ المدة تم اغتيال 6 شاب مثل مغدورة أمين سموقي من شيلة دزي. أيضا قبل عام تقريبا اغتيال طفل ماهر علي بالغ من عمر 12 سنة أكثر احراق قوات الاحتلال محاصيل قريتها. بإن على ما سبق أن نحن كاتحاد شبيبة اليزيدية واتحاد مرأة الشعب اليزيدية نرى أن هذا الاعتداء هو استمرارية بالإبادة إلى 73 في حق اليزيدي، ونستنكر سمت الحكومة العراقية وحكومة أقليم كردستان على هذا الجرائم، ونرى أن سمنتهم هو دلالة على مشاركتهم في تلك الجرائم وبخلص الحزب بلاخص حزب الديمقراطي كردستان. نحن كشبيبة اليزيدية نقول أن كل شعب اليزيدي في أي مكان كان يتم الاعتداء عليهم سنتقم لهم وسنطالب بحقه، ولن نرتقي أي اعتداء من غير حساب، لأننا أصحابنا اليوم كشعب يزيدي أصحاب إدارة قوة كبيرة، ولن نسمح بأن يتم هدم حقنا من قبل أي جهة كنت. أمام احتلال الدولة التركية انتفضوا الموت العبودية والضحية حياة حرية وتعيش مقاومة خاكوركا. اتحاد شبيبة اليزيدية واتحاد مرأة الشعب اليزيدية 5/6/2019.
غالب